أحبتي، كأفراد كلنا مسؤولين تجاه البيئة، تجاه الطبيعة. نحافظ على الطبيعة لأنها هي جزء من حياتنا، إلى ما قلنا هي حياتنا كلها. منها كنستمدوا الحياة ديالنا، معاشنا، زينتنا، وكنجدوا الطاقة والحماس والنشاط ديالنا. وكلما تقربنا لهذه الطبيعة إلا وعطتنا واحد الحياة منعشة متزنة صحية، تجدد لنا طاقتنا، كلما اهتممنا بهذه الطبيعة أكثر وأكثر واعتبرناها جزء من أفراد العائلة ديالنا، وأن لا نؤذيها وأن لا نساهم في غضبها. فبالرغم من قساوة ديال الطبيعة في بعض الأحيان إلا أنها رحيمة كريمة معطاءة علينا، مثل الأم التي تكون رحيمة ومعطاءة بالرغم من قساوة الظروف في بعض الأحيان، إلا أنها تحن مثلها مثل الطبيعة التي تعطي بالرغم من قساوة الإنسان عليها، فهي معطاءة كريمة وتظل دائما معنا خيرة، بل هي رمز الكرم والعطاء. أحبتي، لنستمتع بجمال وصحة طبيعتنا نظيفة نقية، ولنحافظ على نسيمها الأصلي، ولا نجعل فيها شوائبنا ومخلفاتنا من بقايانا من قارورات البلاستيك، الأوساخ، بل ومن كل شيء تركته بعد استمتاعك من الطبيعة. وإذا عجزت عن النظافة، عن حماية الطبيعة، فإنك فعلا عجزت عن حماية نفسك، عن حماية حياتك بأساليب عادية جدا، بسلوك اسمه النظافة. ليس بأمور معقدة، وإنما أن تحافظ على بيئتك برمي كل شيء في سلة المهملات، وترك المكان الذي كنت عليه في البحر، في الطبيعة، في الغابة نظيفا، فقط لتجعل الطبيعة تتنفس ولتحمي نفسك وحياتك من مخاطر التلوث القاتل ببطء، والذي قد يعانقك في بعض الأحيان بأمراض لا تعرف مصدرها حتى كيف ومتى، لا تعرف ذلك. وبما أنك إنسان عاقل ناطق اجتماعي، خلقك الله في أحسن تقويم، لديك مجموعة من الذكاءات لتميز بين الخير والشر وبين الصالح والطالح، وعلمك الله الأسماء كلها، بل أعطاك من كل شيء، وميزك بعقلك بفكرك عن جميع المخلوقات، وجعلك خليفة في الأرض. لماذا؟ إذا عجزت كشخص كفرد عن حماية الطبيعة، عن حماية البيئة، أنصحك بطرح مجموعة من الأسئلة على نفسك، وكن صريحا في الإجابة عليها. لماذا جعلك الله خليفة في هذه الأرض؟ وما هي واجباتك كفرد اتجاه هذه الطبيعة، بل في اتجاه جميع المخلوقات؟ وتذهب أنت إلى الطبيعة، إلى الغابات، إلى البحر لأجل ماذا؟ والطبيعة تعمل لصالح من؟ وإذا غضبت تغضب على من؟ وماذا استفدت من الفترة الوبائية لبداية سنة 2020 إلى وقتنا هذا والوباء لا زال منتشرا؟ وما هي يا ترى رسالتها إلينا؟ وبماذا نادانا هذا الوباء؟ وبماذا أمرنا؟ وإذا فعلا استفدت يا إنسان من هذا الوباء وفهمت المقصود، فما السر من تفاقم الوضعية الوبائية من جديد؟ لنخفف معا من غضب الطبيعة علينا، لنساعدها لتتنفس ولتعيد صحتها وبهجتها وجمالها، مثل أيام الحجر الصحي لسنة 2020، حينما كنا نشعر فعلا بصفاء الجو، بصفاء الطبيعة، وشعرنا كلنا بأنها تتنفس بعمق فعلا. لنحافظ على هذا التوازن، على هذا الجمال الرباني، لنغير فعلا من سلوكاتنا اتجاه الطبيعة،
وكلنا مسؤولين في ذلك، بخطوة فيها وعي وإدراك بدور الطبيعة لنجعلها تتنفس من جديد، وبأنها فعلا منها الكثير إلينا، منها الحياة، منها العطاء، منها الكرم إلينا، وإليها سنعود.